شو القواص يا خطاب؟ مشان اهل الحارة كلها تسمع وتشوف، وخص نص انت يا ابو حمدي. كنت بعت لي خبر، كنت اجيت بدون قواص. اهلين دبور. اهلين عبدو. استنوني بس تكي. رشيد، قومي يا اختي. ارفعي عن وشك يا كريمة. لا اله الا الله العظيم يا لطيف. هي المرحومة كريمة بنته لأبو حمدي. الله أكبر. قلنا لنشوف مين دفنت بدالها للمرحومة. محروس ولا المختار ابو مراد، ولا يكون ابو حديد، ولا خرجوا بنت الحارة. ولا ابو اشرف. نقي واستحي. طولوا بالكم يا رجال، لسه ما خلصنا. شرف يا هشام. مين اللي معه؟ استغفر الله العظيم. عرفتها منو هالمستورة يا ابو حمدي ولا لا؟ عرفتها لشكرية؟ يلا اتحرك انت وياه، يلا يا حرمة خلصينا يا اختي، تفضلي. قولوا له للدبور عزيزي رجعت لك. خلصينا تحركي يلا. لك يا عليك يا. شو جايبك بهالوقت؟ خايفة عليك. من شو؟ بدهم يقتلوك بكرة. مين هدول؟ أبي وأخي وأولاد عمومي، أنت لازم تهرب منهم بسرعة. أيوه خلص خلص وصل، كتر خيرك، أنا بعرف أتصرف. رجعت على البيت والباب مسكر والمفتاح مو معي، وأنا متأكدة والله العظيم لو فتت على البيت كانوا قتلوني قتلة حشكلة بك هذا إذا ما ذبحوني ذبح. يا أمي بي على قامتك يا كريمة. يبعت لي حمى عليكي يا كريمة، كل هاد صار معك؟ اي والله ماني مصدقة اللي عم بسمعه، لا والله. خفت على خطاب يقتلوه أخي وأولاد عمومي، كل اللي صار معي مشان نبهوا منهم. حسبي الله ونعم الوكيل. على كل حال الحمد لله على رجعتك بالسلامة، ولا تزعلي على أبوكي، بدك ما تزعلي مني بيستاهل. طولي بالك طولي بالك، حسبي الله ونعم الوكيل. معقولة في بنت بتحب مثلك يا كريمة؟ شو هالحب اللي حبيتيني اياه يا أصيلة؟ الله يقدرني وعوضك عن كل العذاب اللي تعذبتيه من شاني. ان شاء الله نعيما يا شباب. الله ينعم عليك. يلا يلا البيخ، ارفع رجليك، ارفع رجليك، البيخ، ايوه ان شاء الله نعيما يا رب. خفت عليها يقتلوها يا شيخ، من شان هيك جبتها لعندي. ما بيجوز بنت غريبة تسكن عندك يا خطاب، ما بيجوز، ما بيجوز. ما رح تضل غريبة. شلون يعني؟ فهمني. أنا نويت أتجوزها. هذا الحكي يلي بدنا إياه منك يا خطاب، بس مين وكيلها؟ أنا رح أتوكل عنها، بس بعد ما آخذ رأيها. بارك الله فيك يا شيخنا، بارك الله فيك. كريمة بدها تتجوز الدبور، والدبور بده يستر عليها. والله طلع أحسن منها، لك أحسن منا وبس، أشرف منا. لك مين بيرضى ياخذ وحدة هربت من بيت أهلها فترة ويرجع ياخذها؟ مين؟ ورا ما رح يصير ياخذ الدبور. ما رح يحس عليها بس، لك بده بوسة إيد ورجل على هذا الشيء اللي سواه. خطاب تجوز يا عمو، تجوز. كوني على قامة حظي. خطاب، أنا بشكر ربي ليل ونهار إنه خلاني من نصيبك. بحبك بحبك يا قلبي ويا رجالي يا تاج راسي انت. بتعرف أنا شو بتمنى من ربي؟ لك بتمنى ياخذ من عمري ويعطيك. أصيلة، أصيلة يا كريم، والله يقدرني إني أسعدك. ببرد والشمس حدي بيغفى الجمر خدي، ما في غير هناك بدي لو فيك عيوني تلمحها. انت عم تشاورني يا سيد الرجال؟ الشور شورك والأمر أمرك. والله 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 لو بتتزوج فوقي 10 نسوان ما فارقك لموت.